Déjà فرحانين نجيو نلعبوا في طنجه. بحال اللي كنقول مع الرئيس، غنحاولوا نلعبوا ديما في ستاد. عندنا بزاف ستاد في المغرب، مراكش، اكادير، طنجه. المنتخب ديال اي مغاربه، بغينا صراحة الجمهور ديال كازا ديما في مستوى هاك. بغينا بحال اليوم جينا للشمال، جمهور كبير تا هما، واخا بحال والو جاو من البلاد كامل باش يتفرجوا مع التيفو. بان لي الماتش يمكن في العالم كاملين تفرجوا في الماتش، ماتش مع 11 في l'Europe. الجمهور في مستوى، الفرقة في مستوى. اليوم الحمد لله كنبينوا بلي الكره المغربية هي زاده القدام. وبغيت بحال اللي قلت قبيلة غنعاودها، شكرا للجمهور. زعما انا ماشي كيفاش كنقولوا بالعربيه، étonné. الجمهور ديالنا ديما كبير.